طباخ سفري من ماركة BRS 7 عيون، متوفر موديلين، عندنا BRS 207 وهمين 207 A. شنو الفرق بيها؟ اللي نوعية BRS 207 A تجي وياها جنطة مالته بهالشكل، ومتوفر باللونين صحراوي واسود، ونفس الشيء نوعية الاخرى نفس الشيء مثل ما تشوفون لونه اسود، بس تجي داخل كيس قماشي مالته، وهمين من موديل هاي نوعية 207. هذا طباخ سفري قوة مالته كلش عالية، تجي بقوة 22 ألف واط ما شاء الله، يعني هاي تقدر تسوي بيه باجة، ووزن مالته 707 غرام، وتجي وياها جداحة كهربائية بهذا الشكل مثل ما تشوفون، وهم سهل الاستخدام وما اخذ منه مساحة كثيرة داخل السيارة. وقدرة استهلاك الغاز مالته هاي الطباخ 1493 غرام في كل ساعة. ومثل ما قلنا كل نوعية تجي وياها الجنطة مالته، ونوعية أخرى تجي وياها كيس مالته، بس متوفر باللونين. ومن ناحية السعر تقريبا نفس السعر، اللي نوعية تجي وياها جنطة سعر 40,000، واللي تجي وياها كيس قماشي فقط 38,000.